ألا مرحبا مليون بالليل وهمومه. عدد ما رمت قلبي من السهر بحراب، وعدد ما حوت روحي على جروح موسومه وسمها بخت معكوس ينعب عليه غراب. وعدد ما دخلت حروب بالموت محسومة مع مارد الايام في عتمة السرداب. وعدد ما رمح جساس بادرني بهجومه ونسى الزير ثاراتي، وعدد ما غدرني ذياب. ويا عيني تقول انها من النوم محرومة، يتيمة من الغفوه ولبسها السهر جلباب. توارد علي هموم باسباب معلومة، وبعضها تجي وتروح ظلم وبلي اسباب. تهيض علي قيفان بالكتم مظلومة، اكتم بها مجبور عن شامت ومرتاب. وانا لو غطى الكتمان ينزاح معلومة، لان الصبر محدود ما هو نبع من ساب. ويا شعري على المنكوس بالحان مكتومة، نخيتك تعبر عن مواجع قلب منصاب. ادور قصيدة بمستوى صبري وصومه، قصيدة فخر ما هي قصيدة وجد وعتاب. تفاخر بها على الويل والليل ونجومه، وتفاخر على حزن عجز يكسر لك ناب. قصيدة تجار الليل لطابة النومة، تنام البشرواني كتبنا السهر بكتاب. كتبني أنا وحبريت بحروف مسمومة، كتب إنسي وجني تسكر عليهم باب. ذبحهم عطش تموز في غيبة غيومه، وخذلهم بعد هذه رجا والمطر في آب. قضينا 3 دهور بحروب محمومة، نزاحم شياطين الخسائر على المرقاب. ويا عزمي من الشدات شندار مهدومة، تداعت بعد زلزال ليلة قمرها غاب. جمل صبري البارج تعيجز من القومة، ويا ثقل الصبر لي صار غير العنا ما جاب. ويا سود الليالي لو طيورك لهن حومه، ترى راسي المرفوع عن الأمل ما تاب. وإذا وجهك المسحور طاردني بوجومه، أشد الركايب عالدعاء واقصد المحراب. يجيب الفرج ربي على روح مهزومه، ويبدل هزايمها بكتايب نصر واحزاب. صروف الدهر بقدار مولاي محكومة، يدبر الامر ويدير كل شي بعلم وحساب. ما هو وارد اني يقبل الياس وعلومه، وانا واقف بباب الذي قاصده ما خاب.